نحن لما سمعنا بأنه قامت الحريقة هنا جرينا هنا لقينا الوضع بطال، يعني اثنين مركب هرق تماما بالقضاء بتاعه، واحد مركب برضه هرق لكن قادر ينقذه. وانا بدي شكر شديد للمواطنين حول الأسرة هنا، وكمان ناس نقابة الموجود بتاعهم هم قدروا عشان ينقذ جزء من القضاء المركب الأسود. انتوا شايفين البرهان الماشي ده المراكب اللي فينا الهرق مرة واحدة. كملت الشؤون كلها ودائما نعمل اجراءات على اساس بوت بكره يتحرك يمشي، وقاعد في السوق وجاني خبر قام الحريقه، وهو هسه جيت هنا. والمهم لسه ما عرفت التفاصيل، يعني هي ممكن شهود العيان الموجودين كان طرف البحر والقاعدين في مينا، ممكن هم يدون التفاصيل النهائيه. المهم سمعت خبر بس كان جاز بورد بتاع فشحن الجاز، والمهم قاعد جنبه حريقه قام منه. البداتي ما عنده حاجه كده كونه يشتعل النار والحاجه زي ده، كل مواد النوويه وادوات البناء وحاجه زي ده، لكن ما اعرف القدر جابوا قوه ثانيه قاعدين يبشروا جنب القوه الثانيه ده فيها مواد غذائيه. ومعلومه لنا ان البوت اصله شحن واساسا بكره بيعمل اجراءات ماشي بانتي. في الأزاد الأخير في نهاية اليوم يعني قبل ساعة ونص فاجأنا بالحادث، وأنا كنا موجودين، كنا جاري من المكاتب على أساس احنا نحاول نطفي النيران والبراميل اشتغل. أنا حاولنا ركبنا عشان ننقذ البوت اللي فيه مواد منير لأنه خالي من المواد البترولية، والحمد لله طفيناه والآن قدامكم.